J'en viendrai aux aspects généraux qui ont été évoqués avec érudition par notre collègue. Premièrement, je mets en garde contre la traduction du mot culture par le mot thaqafa. C'est une mauvaise traduction. En voulez-vous une preuve? El-Mutaqqaf, dans tout le monde arabe, c'est celui qui a reçu une instruction dans une langue occidentale. Je vous défie de trouver un emploi du mot Mutaqqaf pour quelqu'un qui a reçu une instruction approfondie, par exemple dans les sciences religieuses ou dans la culture arabe proprement dite. Car là, il y a deux mots, le faqih, la ilm, ou bien l'adi. للمستعربين أو العاربين الذين لا ينطقون بالفرنسية بينت رفضي لترجمة ثقافة للكلمات الفرنسية culture. المثقف في التعبير العربي، المثقف هو الذي يتقن لغة غربية، فرنسية كانت أم إنجليزية. الإنسان المثقف هو الذي تربى أو اكتسب تعليمه وترقى في معلومات الآداب أو العلوم الغربية. فمثلا طه حسين كان رجل مثقف في اللغة الفرنسية. إما مشايخ الأزهر ما كانوا من المثقفين. لا أحد من المصريين يقول إن مشايخ الأزهر يكونوا من المثقفين، بل كانوا علماء أو فقهاء. فالكلمة التي أقدمها لكم لترجمة اللفظة الفرنسية أو الإنجليزية culture هي حضارة. الترجمة الأنثروبولوجية culture هي الحضارة. أما ثقافة كلمة نخبوية من جهة التي تميز ما بين الفوقاني أو الفوقي من الهيكل الاجتماعي والتحتاني من جهة، ومن جهة أخرى مما هو داخلي أو جواني وما هو خارجي، بعكس معاني لا كولتور. وما هي لا كولتور؟ لا كولتور هنالك تعرف لا كولتور بمئات تعريف، وأنا بنفسي بدوري قدمت تعريفا آخر والأخير هو في ذهني ساعي لمجتمع في البحث عن معناه وتعبيره، لكي تبحث أن تكتشف عن معناه وتعبر عن نفسه. هذا هو في ذهني الحضارة أو لا كولتور. وكما ترون لا كولتور لا تخلو من أوجه استاتيكية جمالية. نعم. ففي هذاك التمييز الذي قدمته لكم جواب للسؤال الأساسي فيما يرجع لموقف النخبة من بقية الشعب. لابد أن النخبة لا تفترق، لا تنفرد أبدا من بقيتها من الشعب. فلو انفردت عن الشعب ما بقيت نخبة.
مهما كان ذلك الشعب. الخطر الأكبر أن نخبة ذلك الشعب لسبب ما ينفرد عن ذلك الشعب، سبب الاغتراب، الأخذ بحضارة أخرى، البحث عن سفسطة أو تفتيش تتجنب عن ضرورة الحياة البسيطة، تفترق عن حياة الشعب، عن حياة الأمة. فهنالك خطر عظيم للشعب، ولما الشعب يراه أنه حضارته، لأن للشعب نوع من الشعور لما هي حضارته، له شعور، ولو ما كان يعرف أن يعبر عنه يعرف أو يحس بحساسية دقيقة بما هي حضارته. ففي بلدكم طبعا الحساسية هي إسلامية، فهذا يفسر لكم ظواهر كثيرة. فسيادتك تكلمت عن اليوسي، فلي خبرة طويلة عن الشيخ اليوسي. فمرة كنت أكرس بحثا خاصا عن كتاب اليوسي، عن القانون، عن كتاب القانون اليوسي، نوع من الموسوعة تشمل عن جميع العلوم منها الرياضات. فأنا استغربت أن مثل اليوسي الذي ما بقي حياته مع علماء ينتمون إلى علماء فاس، يتكلم عن الرياضات، عن مادة صعبة جدا، فكيف يتكلم عن الرياضات؟ فطلبت من متخصص، كان شاب مصري يعيد دكتوراه في الرياضات العربية في باريس، أن يقرأ ذلك الكتاب ويقول لي هل هنالك بعض أخطاء من الناحية التكنيكية، من ناحية الرياضات الكبرى. أنا لست بمتخصص، فمدت له التأليف، فهو تأليف بالحجري. فللأسف ما استطاع ذلك طالب، كان طالب دكتوراه، فإنسان كبير في السن، فله ليسانس في الرياضات ودكتوراه ودبلومات، ما استطاع أن يقرأ الطبعة الحجرية مكتوبة بالخط المغربي، ما استطاع أن يقرأ حتى سطر واحد. فهذا ما يوري لكم الفرق، الخطوة الخطيرة التي المميتة التي تميز بين الثقافة والحضارة. لو كان إنسانا متحضرا ما ترك حضارته الأصيلة، هي الحضارة العربية الإسلامية، لاكتساب ثقافة فرنسية وإنجليزية، فهو تركها تماما لاكتساب حضارة أخرى. فما معناه بعد رجوعه في بلده؟ عديم أو شبه عديم. فبعد هذا ذلك